عسلامة، أنا رانيا جديدي. قدمت اليوم في مهرجان المسرح والمجتمع عرض موسيقي وفي سليانة من تنظيم مركز الفنون الدرامية والركحية بسليانة، وكان عندي الشرف أني شاركت قبل في circuit théâtre في سليانة في كسرة زاد بعرض موسيقي للأطفال. حبيت نقول اللي أنا فرحانة برشا أنه في سليانة فما حراك ثقافي كبير والمسرح قاعد ياخذ في مجال وقيمة كبيرة في المنطقة، وفرحانة زادة من منبري هذا أني نجمت نشارك بطريقتي الخاصة في التظاهرات هذيا، وأنه كان فما تفاعل جميل زادة مع الجمهور سواء في circuit théâtre وسواء توا في مهرجان المسرح والمجتمع. عندي قاعدين نحضروا في عرض موسيقي بطريقة spéciale شوية، باش ناخذوا التراث الاندلسي ونربطوا ما بينه وما بين الفلامينكو، وتوا مازلنا في طور البحث على خاطر حاجة مش لازمها تكون معناها منظمة شوية، وباش نحاولوا ان نخرجوها من الاطار هذاك في منطق disons un peu universel، الرابط ما بين الاندلس و ما تسمى باسبانيا حاليا ومنطقة المغرب العربي بصفة عامة ولا شمال افريقيا.